يلا حميد هسه جاي يصور الهدف ذاك الجقاره. ذيك الجقاره الهدف. بس خليتها لا ترمي. شوف الجقاره؟ اي. مو تحرك لا تطيح. هاي الجقاره الهدف. هذا حميد. واذا ما لحقتها تمسح الفيديو. انا مسح، انا ما ودي هناك ناحية اسمها؟ النصر. او عرسي والله. والله ما تعينا على امي، امي هاي تقول عرسي. يا حميد توكل على الله، قول يا علي لا تستعجل ابد. تعال تعال تعال. عاشت ايدك. هاي الجقاره. تعال بس شوف شلون شقتها، بس خلنا نشوف البوشه وين راحت. البوشه راحت، هاي الجقاره. هنا عندكم ابن الناصريه كفيلكم الله ابن ام جهاد والله. والامير على قصها قص. عافية ابو رتاج، عافية اخويا. خلي احط.